الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من خير الأنام بدوام الكريم ودوام الحكم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم لا نبغى لسان بموته ولا سبب الكلام أما بعد فيا أيها الأحبة من المسلمين والمؤمنين اسمعوا كلامي قال الله عز وجل في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله আমাদের একমাত্র হয়েছিল মাওলা